Alors, dans cette séance, on va commencer l'explication du polycope spécial au module numéro M102, les caractéristiques des véhicules automobiles. Cependant, comme j'ai dit, au présentiel, que dans ce module, on va apprendre des choses, des compétences, pour être un peu précis. Ces compétences se résument dans le stagiaire doit comprendre et savoir comment fonctionne une automobile, doit aussi comprendre les références techniques et doit savoir comment les utiliser pour y relever des caractéristiques, des données techniques en relation avec le véhicule en question. Et doit aussi savoir faire des calculs de quelques caractéristiques du moteur d'un véhicule automobile. Elle doit aussi apprendre à, à trouver le nombre d'identification du véhicule, le NIF ou le VIN. Elle doit aussi éclaircir les 17 codes du VIN. Et finalement, la compétence qui englobe tout cela est celle de pouvoir, distinguer entre entre un véhicule et un autre, suivant euh, tous les critères qui déterminent une automobile, sans être loin des références techniques, bien sûr. Alors, c'est bon, partie théorique. Pour le fonctionnement d'un automobile, tous on sait que les automobiles, c'est un moyen de transport. Alors, ce moyen est constitué de plusieurs pièces. أوكي طوموبيل مكونة من عدة أجزاء ملاقية فيما بيناتها، سواء عن طريق لو سوداج، سواء عن طريق لي فيس، لي بولون. سي بون. l'automobile كتنقسم ل 3 grandes parties. إلا بغينا نشوفوها، الطوموبيل كتنقسم ل 3 parties: le groupe motopropulseur, le châssis et la carrosserie. هادو هما الأجزاء الكبار اللي كتكون ليا السيارة. Le groupe motopropulseur كيتكون من le moteur et la transmission. Pour le moteur, عندنا le moteur فيه des formes.
عندنا دي فورم، عندنا هاد لا فورم هادي اللي كنقولوها موتور اون لين، يعني لي سيلندر دو موتور كلهم واقفين في واحد لا ليني. عندنا موتور اون في كوم سا، فوالا. عندنا un nombre de cylindres inclinés, par exemple vers la droite, ياك. وعندنا d'autres cylindres inclinés تا هما مايلين للجهة الأخرى بنفس الزاوية. لو نومبر ديال لي سيلندر اللي كاين هنايا سي لو ميم اللي كاين هنايا. عندنا هنا 4 حتى هنايا عندنا 4، يعني كنقولو موتور أوي سيلندر أون في. وكاين كيلكو موتور لي سيلندر ديالهم يعني ils sont à plat، يعني هكذا مجنبين. كنقولو لي سيلندر متكين على جنب، سوا من هاد الجهة وحتى من الجهة الأخرى ومقابلين، يعني نفس الفكرة. يعني هنايا قلنا هنايا اون في لي سيلندر مايلين بواحد الزاوية معينة، هنا لي سيلندر مايلين ب90 درجة كاملة. هادو متكين هنايا وهادو متكين هاد الجهة هادي. سي بون، هداكشي علاش كنسميوهم أبلا، ياك. أبلا و أوبوزي. أوبوزي علاش؟ لأنه لي سيلندر مقابلين أولا متقابلين. هاد لي موتور كيتميزو بدي كاركتيرستيك دو ميزور et de volume. بالنسبة للقطر الداخلي ديال لي سيلندر كنسميوه اليزاج. وبالنسبة للمسافة اللي كاينة بين لو بوان مور هو اي لو بوان مور با في وسط لو سيلندر كنسميوها لا كورس. سي بون. وهداك لو فوليوم، الحجم المحصور بين بوان مور با اي بوان مور هو، كنسميوه لا سيلندري يونيتير. وبطبيعة الحال لا سيلندري توتال هي المجموع ديال هادوك لي فوليوم ديال لي سيلندر كاملين. لي سيلندر قد يعني كنحسبو غير لو فوليوم ديال واحد فيهم وكنضربوه في العدد ديال لي سيلندر باش كيعطيني لا سيلندري توتال، وهي اللي كتكون غالبا باللتر، وكتلقاوها مكتوبة سوا في الجنب ديال الباب ديال لو كونديكتور، الباب ديال السائق في السيارة، أولا كتلقاوها مكتوبة فوق الكاش موتور الحساب. هادي سيت اون بلاك ولا سيت ان اكزومبل دو بلاك اللي كيكون عندنا. خلاص موتور سيلندر اون لين. لو موتور لا بارتي موتور فيها دي سيستيم، فيها ان سيستيم دو refroidissement وفيها ان سيستيم دو lubrification. لو سيستيم دو refroidissement هو السيستيم ديال الماء، نبغي نسموه بالدارجة اللغة العامية. المهم أغلب الناس إلا سولتيهم كيقولك أودي راه الدور ديال السيستيم دو refroidissement هو كيبرد الموتور. يعني pour se dire en français, il vous répond le système de refroidissement refroidit le moteur. Et c'est faux. خطأ. Le système de refroidissement ما كيبردش ليا الموتور، لا.
الموتور مخصوش يبرد، الموتور خاصو يبقى في واحد الحرارة. شاك اوتوموبيل، شاك موتور عندو واحد لا طومبيراتور كنسموها طومبيراتور دو فونكسيونمون، يعني درجة اشتغال المحرك. طومبيراتور دو فونكسيونمون موتور، كل موتور عندو واحد الحرارة هي المناسبة ليه في الاشتغال ديالو، لذلك خاصو يبقى فيها. سي بون. لو سيستيم دو غوفغواديسمون الدور ديالو أنه كيحافظ على درجة حرارة اشتغال المحرك، ما كيخليش الموتور أولا ما كيخليش حرارة الموتور تفوت هاد درجة حرارة الاشتغال ديالو، مكيخليهش يفوتها، ومكيخليهش ينزل عليها. إلا نزل عليها غادي يولي الموتور بارد، لا خاصو يحافظ على هاديك الحرارة، درجة الحرارة. سي بون. هذا هو الدور ديال سيستيم دو غوفغواديسمون. بطبيعة الحال يعني في البريزونسيال حضوريا غادي نشوفو هاد لي زيليمون ديالو في لوطوموبيل اون اتيليي ان شاء الله. لو سيستيم دو لوبريفيكاسيون هو السيستيم دو غريساج. سي بون. غير لو مو غريساج اي لوبريفيكاسيون واخا بعض المرات كنستعملو هذا بلاصة هذا ياك، ولكن يعني إلا بغينا نثبتو بصح المعنى الحقيقي ديال كل واحد فيهم، فراه لو غريساج هو هو غير جزء من لا لوبريفيكاسيون، وإنما ما كيعادلهاش، لا يساويها، بحيث أنه لا لوبريفيكاسيون عن طريق الزيت بطبيعة الحال. هذا هو السيستيم ديال الزيت. الزيت كنستعملوه في الكريساج من جهة، وكنستعملوه في لو غوفغواديسمون من جهة ثانية. يعني الزيت كنستعملوه حتى في تبريد لي بيس اللي ما كيوصلهمش داك الماء ديال الموتور، او الماء ما خاصوش يوصلهم اصلا. سي بون. والمهم فاش غادي تقراو كيفاش كيخدم الموتور وهذا، غادي يبان لكم فعلا انه راه المناطق اللي هي سخونه بزاف كتلحقها غير الزيت، ما كيوصلهاش الماء. اذا لا لوبريفيكاسيون هي غريساج بلس غوفغواديسمون. هذا هو التعريف ديالها الا بغينا نشوفو يعني الفونكسيون. بطبيعة الحال هاد لو سيركوي اولا لو سيستيم دو لوبريفيكاسيون عندو لي زيليمون لي كيكونو غادي نشوفوهم حتى هما في الفييكول ان شاء الله. هنا عندنا دي شيما لي كيحاولو يبينو لينا لو سيستيم دو غوفغواديسمون اي دو لوبريفيكاسيون. لو غوفغواديسمون كيف ما مبين هنايا مثلا عندنا الفاز ديكسبانسيون رادياتور، عندنا هنايا لي دوليت. سي بون. هنايا بطبيعة الحال خاص يكون لو تيرموستا، و لي شومبر او راه كيكون وسط لوكسيلندر. سي لا ميم شوز هنايا. هنايا كيبين ليك انه هاد لو موتور يعني كيهز في الماء 3.1 لتر. اتوندي نو، هذا كيقولك اودي هاد لو موتور يعني لا سيلندري توتال ديالو 3.1 لتر، وهذا 3.8 لتر لا سيلندري ديالو توتال. وبطبيعة الحال ومنطقيا انه كلما كيكبر الموتور غادي يهز يعني بالنسبة للماء غيهز كتر. هذا بالنسبة للسيركوي دو لوبريفيكاسيون.
كلاس من تحت كيكون عندنا لو كارتير وسط منو كليبين لا بومب اللي كتطلع ليا الزيت سي بون. فلتر ديال الزيت كيكون باين من برا. لا جوج باش كنعبرو شحال عندي، شحال المقدار ديال الزيت اللي كاين عندي. لو بوشون اللي كنعمرو منو الزيت هو هذا، راه كيكون من الفوق خلاص كيكون باين. سي بون فاش نكونو اون فييكول ولا سيغ لو فييكول اون اتيليي غادي نخدمو بهاد لافيش باش نعمروها على حساب يعني لو تيب طوموبيل اللي عندنا في لاتيليي ان شاء الله. ملي تنكونو اون بريزونسيال وغادي نخدمو عليه. هذا هو لو تيب اللي غيكون عندكم السيمانه الماجيه ان شاء الله تعالى. بالنسبه لابارتي موتور حنايا باقين فيها. كاين دي سيستيم مرتبطين بلابارتي موتور بحال سيستيم دو ديماراج. لا بيس اللي هي معروفه هي لو ديمارور كيكون تما باش كنديماري. سيستيم داليماج هو اللي كيكون في الموتور ا اسونس، كيكونوا فيه لي بوجي اللي كيديروا ديك الشرارة كنسموها ايتانسيل en فرونسي. الشرارة باش كيحترق ليا هداك ليسونس مع لير. سيستيم دو شارج هو سيستيم اللي كيشارجي ليا الباتري، و لا بيس اللي هي كبيرة ومعروفة فيه هي لالتيرناتور سي بون. كاين سيستيم داليمونطاسيون هو اللي كيجيب ليا الكاربيرون الوقود سواء ايسونس ولا ديزل من عند الريزيرفوار حتى عند الموتور، لأنه كاين واحد المسافة خاص واحد دي بيس يدخلو باش يجرو ليا هداك الوقود ياك، ويصفيو بطبيعة الحال. يعني غيكون عندي فلتر وما جاورا ذلك. لي سيستيم دي زاكسسوار هذا راه متعلق بلا كاروسري سي بون. كنا هضرنا على سيستيم دو ديماراج دابا. لو ديمارو هنايا باش كيدور ليا الموتور. هذا سيستيم داليماج قديم مبقاش دابا مستعمل بطبيعة الحال. هاد الشكل هو اللي كاين دابا، ولكن غادي نتريتيوه اون ديتاي. الالتيرناتور اللي كيشارجي ليا لا باتري وهذا. سيستيم داليمونطاسيون كاينين دي بياس داخلين في سيستيم d'alimentation, d'injection, recyclage des gaz d'échappement. Voilà. Alors هنا كملنا لا بارتي موتور. غير باش نحدد شي مسائل اللي دي الطاي ديال هادشي غادي نشوفوه في دوطخ موديول. يعني لو refroidissement, la lubrification, démarrage, charge, alimentation, injection, allumage. هادشي كله غادي نشوفوه في دوطخ موديول. يعني في هاد لو موديول غير كنشوفو دي جينيراليتي، غير عموميات فقط سي بون. قلنا لا بارتي موتو بروبيسور فيها موتور وفيها سيستيم دونطرينمون اللي هو لا ترانسميسيون. كيتكون من لومبرياج، كيتكون من لا بواط دو فيتيس، لو ديفيرونسييل اللي كيكون مع لو بون، و لي زاربر دو ترانسميسيون اللي كيدورو ليا الرويد. لومبرياج
بغينا واحد هو هذا اللي كيكون شاد ليا في الفولون موتور، لومبرياج هو اللي فيه داك لو ديسك اللي كنبقاو نبدلوه باش كيتكال مع الاستعمال بطبيعة الحال، هو اللي كيدوز ليا ديك لا روتاسيون من الفولون موتور الديسك ديالو هو بطبيعة الحال، ومنو هو عاد كدوز لابواط. سي بون، لابواط دو فيتاس اللي كتسمح لي انني نمشي بسرعات مختلفة، كتسمح لي بلا مارش اريير، وكتسمح لي باللو بوان مور. البوان مور يعني الموتور كيبقى خدام والطوموبيل كتبقى واقفة، محتاجش انني نسكت الموتور باش ما تزيدش بيا، وهي يكفي اني غير ندير ان بوان مور في لا بواط دو فيتاس ونخلي الموتور ديالي خدام. لو بون فيه ديفيرونسيال فيه الداخل بحال مثلا هادي اون بواط ولو بون شاد عليها كنسموها اون بواط بون. سي بون، اون بواط بون. بطبيعة الحال كاين لي ترانسميسيون اوتوماتيك حتى هما كيكون كونفيرتيسور دو كوبل أو فيسكو كوبلور على حساب، و كيكون سيستيم اوتوماتيك دو شونجمون ديال فيتاس، حتى هما راه غادي نشوفوهم في شي ديال لومبرياج و بواط، غادي نشوفوه في موديول لو بروميي موديول اللي عندكم في السنة الثانية، يعني العام الثاني ان شاء الله. ديفيرونسيال خلاص، هذا واحد النوع ديال ماشي نوع وإنما واحد الشكل في ديفيرونسيال هو غادي تشوفوه في السنة الثانية إن شاء الله. هادو لي زهر اللي كيخرجو هما اللي كيكون ليهم الكازات هما لي زهر اللي خارجين من لو بون باش كيدورو ليا الرويد. بطبيعة الحال غادي نستعنو بهاد لافيش ياك باش نجبدو هاد لي زيليمون اللي كندويو عليهم هنايا sur l'automobile en atelier bien sûr في الحصة الحضورية. سي بون، دابا لابارتي الأولى اللي كتكون ليا السيارة اللي هي غروب موطو بروبيلسور سالات هنايا، والحصة الماجية غادي نشوفو لا دوزيام بارتي اللي هي لو شاسي إن شاء الله. شكرا.